قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ بالله ما ألهاك عنا، أشغلت بالفاني الأقل، ما في انشغالك أي عذر، من ذا يعيش بغير شغلي. لو أنت لبيت المنادي هل كانت الدنيا تولي؟ قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ تشتاق أن تلقى وجوها للناس من جار وخل، وتغيب عن لقيا مليك هو صاحب الوجه الأجل، فتعيش في هم وغم، تشكو من العمر الممل. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا.